السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الثانوية العامة، اليوم إن شاء الله بنكمل الجزء الثاني من درس من اختبار النفايات والأنشطة اليومية قدرات كمي. بنشرح يا جماعة الاختبار على جزئين، ده الجزء الثاني من الاختبار ده. تمام كده؟ يعني سؤال وقت 29 بيقول لي إذا كان عدد الإناث الغير السعوديات 1.8 مليون، فكم عدد الذكور الغير السعوديين؟ تلاحظ هنا السعوديين الأزرق وغير السعوديين اللي هو الأورنج ده الأورنج. طيب أورنج هنا يا جماعة النساء هو غير السعوديات أهو 9% بس مكتوبة هنا طبعا، يعني نعتبرها مثلا 9%. دول عبارة عن 1.8 مليون، يعني 1,600,000. معانا كده 5 أصفار يا جماعة. خلاص كده اعتبر دي بالتقريب كده 10%، أحسن بالتقريب أخليها 10 أحسن. الحل مش هيفرق كتير. طيب السؤال بيقول لي إيه يا شباب؟ كم عدد الذكور غير السعوديين اللي هم 17 يا جماعة؟ غير السعوديين رجال، هم ذكور غير سعوديين. تمام كده 17. كم في المية يا جماعة؟ 17%. كم عددهم؟ اعتبرها س واضرب ضرب تبادلي. تمام كده. أقول هنا السين اللي هي عدد السؤال يا جماعة عمر بيساوي الطلاب اللي هم ذكور غير السعوديين 17 في 1,600,000 مقسوم على 10. الصفر راح مع الصفر. اتذكر بس هنا عندي كده 4 أصفار، كانوا 5 بقوا كده 4 أصفار بس، كده راحت خلاص. في جنب نضرب كده بسرعة 17 في 16، 6 في 7 42، 6 في 1 ب6 و4 10. حط صفر الخانة. 1 في 17 ب17 ونجمع، هيديني 272. يا جماعة الحل عندي أهو 272. معانا كمان 4 أصفار، يعني 2,720,000. طيب شوف كده الحلول عندي عاملة ازاي؟ الاختيارات هتلاقي خارج عندك أقرب حاجة ليها 3 مليون يا شباب. 3 مليون هي الأقرب. طبعا 2 مليون بعيدة عن 2,700، دي أقرب 3 مليون. تمام. الحل ج. أختار ج. طيب السؤال المقابل هنا، كل الشكل المقابل ده يا جماعة برضه الشكل التالي. تلاحظ كده الأول طبعا الرسم أي حد يحلها سهلة جدا. السهم الأعلى يا جماعة أول أخد خطوة يسار، دوران بزاوية 90 درجة، بقت اتجاه يسار يا جماعة هنا، ثم 90 درجة كمان لأسفل، ثم الرابعة 90 درجة كمان ممكن لإيه يروح لليمين. اختار ده. أي الأرقام الآتية سيكون الرقم المشترك في النمطين. هنا يا جماعة لازم نفك اللغز. 1 أصبحت 10، أصبحت 19، 29، بزود كل مرة 9. تمام كده. ملاحظين حاجة في الأرقام دي كلها عبارة عن إيه؟ يعني 9 زائد 1، 10 9 زائد 1. هنا 18 زائد 1. ليه بقول الكلام ده؟ مضاعفات التسعة يا جماعة. هنا 27 زائد 1. واضح كده؟ يبقى لازم الرقم اللي يجي يكون أقل من مضاعفات التسعة بواحد. أو معلش زيادة عنه، أنا آسف، زيادة عنه بإيه؟ بواحد. زيادة عنه بواحد. طب 55 لو نقصنا منها واحد يا جماعة دي هتبقى 54. لو سمناها على 9 عندنا 6 تنفع. طب نشوف كده فكرة اللغز اللي بعده. يبقى هنا دي مناسبة يا جماعة جدا لدي. طب والتانية 3 أصبحت 7، بنفس الفكرة زودنا 4، وهنا زودنا 4 كل مرة. طيب هل دي مضاعفات الأربعة؟ لا، لو زودنا عليها واحد كمان أصبح مضاعفات الأربعة. لو زودنا عليها كام بس؟ يبقى يا جماعة الرقم الجاي ده هيبقى كام مثلا؟ 15 زود كمان 4 19. تمام كده. زودنا واحد بقت 20 مضاعفات الأربعة، وهكذا. بختار كده أول رقم ده اختبره 55، نقص منه زود عليه واحد يا جماعة كده، زود عليه أصبح 56. هل ده مضاعفات الأربعة؟ اقسم كده على 4 يا جماعة وشوف. 5 على 4 بتاع الواحد وباقي واحد، بقى 16 على 4 ايه 14. حل 14. يبقى فعلا يا جماعة الرقم ده يبقى اسمه أو هو من مضاعفات التسعة، ونزود واحد، والأربعة برضه يا جماعة ونزود واحد. هو ال55 صح. طيب السؤال اللي هو 24، أوجد قياس الزاوية د. يا جماعة في رسمة دي تلاحظ ده شكل رباعي، مجموع زاوية كلها 360. طب ده كده 90 و90 يا جماعة 180. اللي باقي دول بس كام؟ 180. تمام كده. قال لي هنا 2 س ود، وقال لي س ب30. يعني دي 2 في س كام يا جماعة؟ دي 2 في 30 بيساوي 60. إذا دي بتساوي كام؟ صح 180.
وعشرين، بحيث يكون 180 وده 180 كمان 63 في الآخر. إذا استخدمنا 10 أعواد في صنع 3 مربعات، فكم عود تحتاج لتصنع 7 مربعات؟ عشان يا جماعة نعمل مربع واحد بس محتاجين 4 عدد. تمام؟ لو عايزين نعمل مربعين هزود بس كمان عليهم 3. واضح كده؟ يعني هنا مثلا عايز أعمل عايز أعمل هنا 3 مربعات، أحتاج كم واحدة 3 مربعات؟ اضرب 3 في 3 وزود 1 هيديني فعلا 10. صحيح. طب هنا يا جماعة 7 مربعات، يبقى 7 ضرب 3 وزود 1 على 21 وواحد 22. قارن بين يا جماعة هنا السؤال ده، قارن بين زود ألف باء د، ألف باء د اللي زود دي، وزود باء جيم واو اللي هي ده يا جماعة. تلاحظ عندك هنا قاطع عمود على المستقيمين ده يا جماعة، عمود على ده وعلى ده، إذا الأول يوازي الثاني. طالما يوازي إذا كل زاويتان متناظرتان متطابقتان يا جماعة، زاوية متناظرة متطابقة، يبقى أختار هنا إيه؟ الحل ج. السؤال في الشكل التالي: سيارتان تتحركان في نفس الوقت من المسافة من المدينة ألف إلى المدينة باء. وصلت السيارة الأولى بعد 2.5 ساعة واتصلت التانية بعد 2 ساعات، علما بأن القطر 200 يا جماعة. ده مسار السيارة التانية، مسارها المسافة أخدتها عندك، المسافة دي بتساوي 200. تمام كده؟ مسار الأولى خدت 2.5 ساعة. تمام، وده مسار يا جماعة. عاوز أجيب المسافة دي. قال لي هنا القارن بين السرعة الأولى، السيارة الأولى، والسرعة التانية، السيارة التانية. السرعة بتساوي المسافة على مين؟ على زمن. طب بالنسبة للزاوية التانية يا جماعة، التانية مسافتها 200، يبقى 200 أخد الزمن كام التانية؟ بعد 2 ساعات أقسم على 2 هتساوي 100. 100 يا شباب. طب السيارة الأولى يا جماعة عشان أجيب مسافتها محتاج أجيب محيط نصف الدايرة. محيط الدايرة كله بيساوي القطر في طه. طب محيط نصف الدايرة نصف القطر في طه. نصف القطر اللي هو كام؟ 100. طه 3.14 يا جماعة. أما أضرب في 100 هيديني 300 وكام؟ و14 فاصلة. بس حركت خطوتين يا جماعة، جت 1 2 بره. دي المسافة مقسومة على الزمن اللي هو كام يا شباب؟ اللي هو 2.5. أكتبها 2.5 أو أكتبها مثلا 5 على 2 يا جماعة، ممكن تبقى كده 314 اسمة 5 على 2. تمام كده؟ طيب وبعدين مقام المقام بصرة ده اسمه كسر متحرك يطلع فوق. اضرب ده يا جماعة في 2. 300 في 2 ب600، 14 في 2 يبقى 608 وإيه؟ و20 على 5 يا جماعة. تمام كده؟ طيب اقسم كده على 5. 6 على 5 فيها الواحد وباقي 1، بقت 12 على 5 فيها 2 وباقي 2. 28 على 5 فيها 5. الفكرة كلها إن هي إيه؟ 125 وكسر، يعني أكتر من التانية 100 دي، يبقى الأولى هي الأكتر، أختارها. السؤال يا جماعة اللي بعد كده: أوجد نسبة الزيادة يا شباب في عدد المصانع في السعودية من عام 1990 إلى عام 2010. لازم نركز يا جماعة، نسبة الزيادة اللي هي كام؟ أشوف الفرق في الزيادة قد إيه وأقسمه على الأصل. الأصل اللي هو كان سنة 1990. لاحظ الأورنج 990 أهو، الأزرق اللي هو إيه؟ 2010. طب الزيادة كام يا جماعة عندك هنا؟ عاد نسبة الزيادة، خلي بالك نسبة الزيادة هقسم الفرق على الأصل. الفرق على الأصل يا جماعة. اطرح ده من ده كده، الفرق أهو. السعودية عندك أهي 90 وهنا إيه؟ 2000. يبقى 542 طرح 350 هيديني هنا أداء 2. 4 ناقص 14 ناقص 5 ب9، يبقى 4 يا جماعة نزل 192. هقسمها على الأصل اللي هو كام؟ 350. طبعا دي نسبة، هضرب في 100 على 100 كام؟ في المية. واضح يا جماعة؟ القسم والضرب هياخد منك وقت كبير، نحاول نجيبها بشكل أسرع. تمام كده؟ هنا 2 يا جماعة، ده 2. لاحظ هنا ده 0. 2 ضرب كام؟ ده رقم أوله 0. 2 ضرب 5 ب10 أوله 0، يعني ممكن ده احتمال تكون صح. طب 2 ضرب 7 14 ما ينفعش. 2 ضرب 6 12 ما تنفعش. 2 ضرب 8 يا جماعة 16 ما تنفعش. يبقى الحل هو ده وانت مغمض بدون أي نقاش. تمام كده؟
طيب السؤال المقابل يا جماعة، الأول المقابل بيقول لي احسب عدد الكتب المستعارة للمعلمين. لاحظ عندك فينا حاجتين، المعلمين اللي هو منقط، والطلبة اللي هو الأزرق متصل يا جماعة، متصل متقطع المعلمين. طيب خلال 5 أيام يا جماعة كان قراءته كام؟ قال 15 و6 و13 و16 و15. نحاول كده يا جماعة نجمع مع بعضه. مثلا لاحظ عندك كده 15 و 16 قرب برضه ليها 15 نفس الكلام، زيادة واحد بس، ممكن نقول 1 2 3 ب45 يا جماعة، وزودنا واحد كمان بقى 46. 46 وكام معانا؟ و6 يبقى 52 زائد 13. هنا 3 و2 أهو عندك 5، وهنا يا جماعة 6. 65 تحسب إيه هتعجبك، اجمع بشكل يعجبك يا جماعة، ده الطريقة اللي بتريحنا. نحاول نقرب الحل. نكمل. واللي بيستعمل بشكل مقابل يا جماعة أجب عن السؤال الآتي: ما نسبة زراعة الرئة إلى مجموع زراعات الرئة والقلب؟ الرئة بس 10، القلب بس يا جماعة 90، يبقى فوق يا جماعة نسبة 10. القلب والرئة مع بعض يدينا 100، يبقى 10 على 100 يا جماعة يعني 10%. 10%. طب هنكمل بنفس الفكرة عشان السؤال ده مرتبط بالسؤال تحت. هنكمل بنفس العمود الأول بس من الأول. من رسم الآتي يا جماعة إيه الآتي صحيح؟ هنا الطالبات الأورنج والأزرق اللي هو الطلاب. تصاعدي للطلاب والطلبات مع بعض، ولا تصاعدي للطلاب وتنازلي للطلبات؟ شوف كده الرسمة عاملة إزاي. طلعت عندك الأولى دي يا جماعة اللي هو الأزرق بيزيد كل مرة، بيزيد يزيد يزيد. طب والأورنج نفس الشيء بيزيد برضه يا جماعة، إذا هو تصاعدي لمين؟ الطلاب والطلبات في نفس الوقت، تصاعدي للاتنين. طيب شكل المقدر عليه كان أكتر من سؤال يا جماعة، ده رسم على أكتر من سؤال. بيقول لي يمثل عدد المراكز الزائدة في إحدى المدن في أي عام لم يتغير عدد المراكز. لازم يا جماعة نبص بصة سريعة كده، انظر متغيرش 100 110 90 110، عايزين نفس السنة ورا بعض لم يتغير ورا بعض. تلاحظ كده مع بعض بسرعة، هتلاقي عندك 124 و 124 يا جماعة. طب أحسبها إزاي؟ أي عام فيهم؟ هل 1999؟ لأ، عام كده 99 يا جماعة. 98 متغيرش، ده اللي متغيرش يا جماعة، ده الثابت أهو 124، واللي بعده برضه 124. إذا الحل عندي سنة كام؟ 198 ما اتغيرت. واضح الفكرة؟ طيب السؤال اللي هنا يا جماعة اللي بعده مبني على نفس الرسمة بالظبط. السؤال هنا بقول لك إيه السؤال؟ ارجع له تاني. أوجد الفرق بين مراكز عامي 90 و2000. 90 يا جماعة و2000، أشوف 90 كانت بكام كانت عندك 2000 كانت بكام؟ يلا 90 يا جماعة أهي، 90 90 76 76. طب و2000 كانت 130، يبقى 130 يا جماعة طرح 76، هذا 10 ناقص 6 4، هنا 12 ناقص 7 5، يبقى الحل عندي ب4 وإيه؟ 54 يا جماعة. نطلع فوق نختار 54. خلاص كده. شوف السؤال التاني بيقول نفس برضه الرسمة. 54 عندي في الحل يا جماعة هو اللي هي دي. ماشي. ما الصندوق الذي لم يخسر في أي على آخر 3 سنوات؟ ما الصندوق يا جماعة الذي لم يخسر؟ في صندوق رمادي، في أحمر، في أزرق، في اللي هو الأصفر يا جماعة. تلاحظ ده في خسارة برضه، الأحمر خسارة. الصندوق اللي هو لم يخسر يا جماعة عندك تلاحظ الرمادي ده أكترهم دايما زي 12 15 20%، تمام كده. إنما الأصفر عندك في خسارة عندك ونزل، ده نزل تحت تاني. الأحمر برضه في خسارة تانية نازلة يا جماعة كتيرة تانية. والأزرق هنا زيادة بس نزل تاني يا جماعة، نزل برضه. فاختار الصح اللي هو الصندوق اللي هو الرمادي. قول لي ما قيمة 1 مقسوم على 3 أس -2 أس -1. تلاحظ عندك كده سالب مضروب في سالب، مثلا عندك أس تاني، اضرب الأس في الأس يا جماعة. -2 في -1 يدينا موجب 1 على 3 أس كام؟ 2 موجب يا جماعة، يعني 1 على 9 يدينا 9.
طبعتين الأولى تنتج 4800 ورقة في 12 يوم، والتانية تنتج 3600 في 9 أيام. قارن بين يا جماعة الإنتاج الأولى في اليوم والتانية في اليوم. هنعمل اشتري بالإنتاج اليوم الواحد، اقسم كمية الورق على عدد الأيام، يبقى 4800 اسم ال 12 يا جماعة، ده إيه؟ 4800 اسم ال 12، أختصر على 12 على الواحد، أو 12 على كام؟ على 4، يبقى 400. وهنا برضه 3600 التانية يا جماعة مقسومة على 9 أيام، على 9 وعلى 9 فيها 4، ونحط برضه الصفرين يا جماعة متساويين. اختار القيمة إيه؟ ج. ج هو الصح. قارن بين القيمة الأولى س زائد ص، والتانية برضه س زائد ص يا جماعة، بس كل واحدة لها رسمة مختلفة. الرسمة الأولى يا جماعة اللي هتلاقي زاوية مستقيمة قياسها 180، يبقى دي كده دي ب180. طب دي يا جماعة تلاحظ عندك في خطين مستقيمين متوازيين، وده قاطع يا جماعة. طيب الزاوية س وزاوية ص عبارة عن إيه؟ زاويتان متحالفتان، متحالفة اللي في نفس الجهة من القاطع، وداخليتان بيكون مجموعهم كام؟ برضه 180. إذا أختار يا جماعة عندي هنا، أختار الإجابة ج. وكده يا شباب انتهى الاختبار إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.